أستاذ الكلمة الكردية الأصيلة، العربي في معاجمهم ما بيقولوا كلمة هي العربية، يقول فارسية. هي الشعب ما يكون عنده دولة، تم احتلال أرضه، بالتأكيد الغزاة والمحتلين راح يسرقوا كل شيء. أستاذ، لحد الآن، إلى الآن في شمال كردستان، في بتليس وفي مدينة هيزان بالتحديد، للآن بيقولوا أستاذ، أستاذ جاي من أوستا، أوستا أي المعلم. لحد الآن نحن بنقول للمعمرشي اللي بيعمر البيوت هوستا، هوستا. وللأستاذ كمان عم نقول مام، مام أوستا، مام أوستا. مام تعني العم أو الرجل الكبير، وأوستا هو صاحب الحرفة، المعلم يعني. أستاذ، كلمة كردية، كلمة كردية، كلمة كردية خالصة. أستاذ، أستاذ، أوستا، ماموستا. دفتر طبعا بحسب الوثائق البهلوية الكردية من الحضارة الساسانية، دفتر، دفتر كلمة كردية خالصة، دفتر. فلاعتقاد الكرد أنه okay كلمة صارت عربية، بما أنه العرب يستخدموها وعم يدعوا أنه عربية، فالكرد صاروا يعني، لأنه سهل عليك جدا إذا كنت عارف باللغة الكردية أنك تبتكر كلمات. صاروا يقولوا بلويس، لينوس، لينوس. نوس هي الكتابة، لينوس يعني تنكتب عليها هي الدفتر، لي، لينوس. دستور، ديوان، 1000000% كلمات كردية، 1000000%. أيضا كلمات بهلوية، وكل شيء موجود، كل شيء موجود بالوثائق البهلوية. مؤيد أمازيغي عم يكتب كمان كتير كلمات أمازيغية صارت فرنسية بعد ما جاء الفرنسيين احتلونا. تأكيد عزيزي أنه الأمازيغ شعب قديم عريق، وحضارة نوميديا حضارة قديمة جدا، 2900 سنة. المغرب مغربكم انتو. جهنم اسم غير قابل للصرف، بالتالي غير عربية. هي كلمة جهنم أيضا من مقطعين، كلمة سومرية، جا نم، جا نم، جا بمعنى مكان، الكرد نحن بنقول جي، نم، نم يعني السفلي، نحن بنقول نزم، جي نزم، السومريين كانوا يقولوا جا نم يعني العالم السفلي. فجهنم كلمة سومرية وبالتالي كلمة كردية أيضا. الملك شيشناق أسس أسرة حاكمة لمصر. طبعا عزيزي يعني أمر طبيعي تأسسوا دولة وحضارة وإمبراطورية كمان. يعني أكرر، شعب قديم عريق، جذوره ممتدة في التاريخ، الأمازيغ. برافو، برافو مون، حتى دينار ودرهم غير عربية. برافو، برافو. أيضا موجودة في الوثائق الساسانية، دينار ودرهم غير عربيتان. عسكر جندي غير عربيتان. عسكر جندي غير عربيتان. جندي لسه أقدم من هالكلمة هاي، أقدم من الحضارة الساسانية، جاي من تسمى الحضارة الميدية، 612 و 670 أيضا قبل الميلاد. جندي لأنه كانوا يسحبوا الجنود من القرى، القرية بالكردية جند، فكانوا بيقولوا جندي، يعني القروي عم تسميه جندي، القروي جندي، فجندي جندي العرب حولوها إلى جندي، فكلمة جندي كلمة غير عربية. مؤيد عم يقول درهم جاي من دراخما، عملة يونانية قديمة. في الحضارة الساسانية أيضا، يعني الحضارة الكردية 250 ميلادي حتى 600 و إذا 650 أو 645، حتى الغزو العربي الإسلامي اجوا وخربوا هالحضارة هاي. هاي الحضارة الساسانية الكردية هن كانوا يستخدموا لفظ دينار ودرهم، أما يونانية دراخما ما بعرف، ما بعرف مين آخذ من مين. بس بالتأكيد إنها كلمة غير عربية. وتنور وكتير كلمات، وجبل، وشو بيعرفني، قلم، قلم، قلم العرب، عند العرب القلم هو يراع. مرآة هي سجنجل. كلها كلمة بخت، بخت بالتأكيد، بخت بالكردية بتجي بمعنيين، الحظ والضمير. وتخت، طبعا تخت بتجي بعدة معاني، هي العرش، العرش مكانها العرش. مثلا الحكمة الكردية بتقول، بتوجه للمرأة، يا طبعا المرأة ست البيت، عم تقول كاري خو بك بوقت وروني وك خاتونا سر التخت. يعني اشتغلي شغلك بوقته واقعدي مثل الخاتون. خاتون كلمة كردية، خانم كمان كلمة كردية، نقول الملكة، الملكة على التخت يعني على العرش هيك. درهم كردي بليه. كسروان، كسروان. هلا بأي حدا تسألهم عرب أو مستعربين راح يقولوا إيه فرسنة. يعني في هالقناة ابحثوا عن الكلمات الكردية المقتبسة من قبل العرب. لقاءات مع الدكتور مهدي كاكاي. أرجو مطر والله يمكن بلكي جي. بتعرف أول علم لبناني مين عمله؟ لا والله ما بعرف يا مون. نزانم يعني نازانم. مون كاتب علم اللبناني أخضر أحمر أبيض، لو أصفر كمان يصير علم كردستان. نيشكرا گردن جعاج ديسا أجرشت وزين صمت قوسين لبالا فرق وتاج كي برشان دن بي عدد كي برشان دن بي حساب مصري قودان سيقالو تاب صدرستمو أفراسياب كشتن لوان كركر جسد. Min nivisandibû sercêc, eksê wê jî efare. Efare a ji ber tişta dimîne. A A ji bin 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 sercêcê dibînê. Sercêc û efare yanî eksê hev in, qarşiyê hev in, didê hev in. Sercêc ê jor û efare ê binî yê xwarê. Erê lê. Va kilmê ku ew ê peyvê kurdî kevn in. Meselen serxan û terxan. Serpêşî Serxan î serpêşî dikişîne, terxan jî tewrî tolî ye. Terxan ê tawî dawî ye, he. Serxan û terxan vana î peyvê kurdî kevn in ê resen in, lema ez tînime holê. Wek wek ana ereb ma ji eba ji ebar nabên li pişt. Erê. Pişt. Pişt gotine kurdî ji ber gotin pişta xwe. Li pişt kelîma kurdî ya mûn. Pişt. العرب لما يشيلوا هاي شو اسمها العباية وما بعرف شو يسمونها البشت. البشت كلمة كردية. بشت يعني الظهر، لأنه بيرموها فوق ظهرهم. تفضل بيتادل. الأمير فخر الدين المعني طبعا كردي مون. برافو برافو مون. أمير فخر الدين المعني كردي، كردي كردستاني. شكرا لمعلوماتك مون. حسن خراط. Tebî min. تبيش تبي تقول Hesen Xerrat Kurdî Xerrat bi Kurdî resen necar e. Necar tune ne? Kurdî resen xerrat. Xerritîne. خراط خراط ما شيء خراط عربي قي. Na kurmanc eştera dibîm kurmancî Hesen Xerrat Kurdî ye. En xerrat kelmet necar. Bimana necar xerrat yexrut xerrat araba kirayê xwe yexrut xerate yexrut û xeratan. Ji xirxir jê tê xirxir. Xerrat vê re dibêjin. Va tişt newanî hene ne mesela nabînî hene ka dibê gotî nizam çi û min çi ye. Bes vaya kelmê Kurdî resen in. طبط كردو سنجار سلاف وريز ومون كاتب اول علم لبناني نفس الوان العلم الكردستاني. مون كاتب خرط السرياني. تفضل بيتاتل. Ewa ser vê kelimê resen meselen ku me di gunda pêk danîn pir tişt meselen pir tişt me re derbas dibû niha milet çi ra ez bêjim ez şopê vî tiştî ketime. Eno pir tişt wenda dibin di nêvê vê ewê de tema wir ez dîsa sefha kevînê te derketim. Pir milet hê tune ne eno dibê wela kelmê ku ew ê kurdî yê min farisî yê û û nizam çi ye û me wenda dikin yek û ê didiya her tişt natê nivîsandine hetanî got na di ew ê 80 de cî xwe girtî dibê zimanê Kurdî. Na ez xwe yek ji wan didî vî tiştî me. Çira? Leno ez zanim ji ewailan e, ji ê yekê û didî û sisiyan e. Çira? Leno niha pir tiştê me di cem me gundî me ê ku tê re derbas bî kesek nizane. Mesela niha dibê bazin bazinê devî bîrê. Bazinê devî bîrê çi bû? Ya numûne. Ha? Bazinê devê bîrê? Erê. Ew hesnê ke devê bîrê Ne havisi bû. Kevirê reş, kevirê reş werga çê dikirin dikolandin, gobeklî dikirin veya werga didana ser devî bîrê mane berê lê kirine û didana ser devî bîrê digot bazinê devî bîrê.